بسم الله، جيت نوجد معكم اخوتي الحلوة ديالي الفقاص. كامل اللي كيعرفوا الفقاص. عندي هنايا شوية الكركاع، عندي اللوز هنا رطبته، شختو رطبته، هذا كاس السكر عندي مطحون، حيت السكر جا غليظ حرش مطحون، كاس الزيت العنبه، وطريقه الملحة هي الملحة ضروري على حساب. وهذا النافع عندي مفرفش شويه، لا هو النافع. وهذه عندي هنا 6 البيضات، هما 6 البيضات، غادي ندير 6 البيضات. وعندي هنايا طحين على حساب الطحين، نعمل على حساب الخلطه. جوج خمامر ديال 8 غرام هي 16 غرام. وعندي هنا هاد باني، والصينيه ديالي هي موجداها ورق الطبخ، ورق الزبده. وغادي نبدا مع خوتي المشاهدين الفقاص ديالي، تابعوني. ندير دابا نهرس البيض ونرجع مع خوتي. كمل معكم اخوتي. دابا كبيت هنايا النافع ديالي وشوية الكركاع كان عندي، وهاد اللوز عاوتاني هما كانوا عندي مرطبين هما نديرهم، وكاس الزيت، حيت انا غندير غير اللي بغى يدير كثر يضاعف المقادير، اللي بغى يدير كثر من هادشي يضاعف المقادير. هذا عاوتاني السكر طحنتو، السكر تا هو درت غير كاس، انا ما بغيتش الحلاوة بزاف علاش. هذه ميح بيضة درت 6، ولكن حيدت الميح، نديرو مع نسكافيه وندهن به نسكافيه. دابا ملي جا العايد ما جاش غنديرو غير هكا وندهن به مع شوية الحليب. نخلط هاد الشيء هذا كامل مع بعضياتو. السلام عليكم بعدا خوتي، ما قلتلكمش السلام عليكم. لاباس بخير نتوما؟ لاباس عليكم ووليداتكم والعائلة اللي كيشاهدنا داخل الوطن وخارج الوطن، خوتنا الجزائر، خوتنا تونس، شكرا عليكم الصيمه ديالكم، على داك جيم المشاهدة ديالكم، الله يرحمكم الوالدين. وزيدوا زيدوا خوتي، زيدوا لنا j'aime و abonner، بارطاجيو القناة مع احبابكم باش يوصل الجديد، وشكرا بزاف. ونبقى هكا هكا خوتي وندير الطحين على حسب شحال يهز لي. انا هذا الطحين عندي الحلوة، ولكن على حسب شحال يهز لي الطحين. دابا نمسح يدي وندير الطحين حيت غير بوحدي كنصور. هذا هو كيجي على هذا القوام هذا خوتي، هانت كيبقى راه مرخي ماشي شاد قاصح، حيت الا قصعته ما طلعش ناجح، كنخليه مرخص شوية. نقسمو على 3، على 3 ولا على 4 على حسب. نحربلوها هكا، نحربلو حيت انا دهنت الزيت في الزليج كامل، نحربلو بحال هذا الشكل. وما عنديش نسكافي، غندهنو غير بهذا البيض هذا وصافي، حيت نسكافي ما عنديش. يعملوا هاد الطريقة هذه كيجي ناجح والله العظيم خواتاتي المبتدئات ولا كلشي كيجي ناجح. هاد اللوز ما تخافوش منه، غير ملي يكون تقطع خصكم يكون موس ماضي باش كيهود في هاد الشيء هذا. يلا اخوتي على هاد الشيء هذا كنحربلهم كاملين، حتى كنحربلهم نعوضهم مع بعضياتهم. ملي نكون غندهن عاود نرجع معاكم، حيت الفيديو كيجي طويل واخا تعيط تصغر فيه كيجي طويل، كيجي دقائق بزاف. تنكون كندهن عاود نرجع مع خوتي. بعد ما حربلتهم اخوتي كيجيو على هاد الشكل هذا، هذا حربلته. وسمحوا لي على الهضرة ديالي، انا هضرتي بسيطة عفوية. دابا كندهنهم بالبيض، ما درتش معاهم قهوة سكافي العايد ما كاينش، ما كاين اللي يسخر لي، ما عملتش، اكتفيتي بالحليب وشوية قصيرة د الحليب، غير بالميح البيضاء وشوية د الحليب فيه. وغادي نتقبو واحد الفنيته عندي على حسابو، دائما نخليها نتقبو كامل، غندور فيه نتقبو باش ما يتنفخش، باش ما يطرطقش. ومنين نديرو في الفران غير نقصر، نديرو في الفران بارد ونقصر له ونخليه باش كيجي ناجح. كندير فيه انا لا مزهر لا والو، غير هايدا. اللي يدير فيه المزهر، انا ما كندير فيه بو مزهر. ندهنو ونقطكم نتقبو وندخلو الفران ديالي حتى يطيب ويبرد. عاد نرجع معاكم، نخليه شي حاجة يبرد عشية كاملة ولا المهم فوقاش ما درتوه كتخليوه، ملي كيبرد كيجي ناجح. واخا كيقول لك اودي راه غير ساعة عطية ولا شي حاجة ورجع ليه، راه والو والله، خصو يبرد باش كيجي ناجح. كندير له هكا اللوزه كيجي فيها. كتدخل داك الكركاع اللوز كطلع عليها هيدا كامل. ايوا حتى نطيبو خوتي ونرجع معاكم كيفاش جا. ها هو خوتي دابا وجدتو. دابا هاد الرقعة هادي صبنتها، فزكتها بالماء وحطيتها. وهذا ها انتم تبارك الله هو طرطق شتيتو، ولكن ما تخافش منه، واخا طرطق شتيتو معليش، ها كندير به كي بغيت نهزوها. شوف محمر كي من القاع كي من الفوق، وطرطق لي شوية. علاش طرطق لي العايل؟ بلع عليه الفران، ما شفتوش، رجع من موراي وبلع عليه الفران عليه، هو ما خصوش الفران يتزير عليه. ها هو جا غزال محمر كامل، محمر من التحت ومن الفوق. دابا غادي نديرو في هاد الرقيعه هادي فازقه، نطويه ونخليه شي جوج، المهم تنسالي شغلي حتى المور المغرب عاد نقطع. دابا راه 3 د النهار، درتو في 3 د العشية، غادي نخليه حتى المور المغرب تنسالي شغلي على خاطري مور المغرب ونعدلو ونقطعو. ساعة نشاركو مع خوتي كيفاش جاني في التقطاع وفي كل شيء ديالو. يلا خوتي غادي نطوي هكا بالرقيعه ونغطيه هكا نغمو كامل. هاد السينيه ما هزت لي شي 3، ندير له بحال هكا ونخليه، نديرو في الثلاجة غير من التحت. اللي مزروب عليه يديرو في الفريغو دغيا يقطعوه، اللي ما مزروبش عليه خليه على خاطرو. انا ما مزروباش عليه، نطويه بحال هكا ونخليه على خاطرو. وشكرا اخوتي، وتابعوني على الفقاص ديالي كيف يجي. انا خوتي ما عملتش فيه الجنجلان، ما عملتوش وما شرطتوش بالفرشيطه، الفرشيطه ما شرطتوش بها. وما عنديش داك الموس اللي زوين اللي كيقطعو زوين، ما عنديش، عندي غير هذا، وداك الموس الاخر ما احسن. بحق انا عندي غير هذا، اكتفيتي بهذا. وراني قطعت اخوتي لاطه وعاد رجعت معاكم، وراني درتو مع 3 هيدا يمكن، ودابا مع العشاء اذن صايبتو، ما عطلتش فيه بزاف، درتو غير في الثلاجة نتاع تحتيه. هانتوما خوتي شوف تبارك الله، تخافوا منه ما والو، ما درت فيه لا مزهر لا حليب لا حتى شي حاجة، ما درت فيه جنجلان حيت درت فيه النافع زايد، ودرت فيه حبه حلاوة والكركاع واللوز، ما درتش داك. المهم الجنجلان ما درتوش، الجنجلان غنديرو شي حاجة اخرى، داكشي علاش ما درتوش هنايا. فيه القوام زايد تبارك الله، بلا ما زهر بلا حتى شي حاجة كيتفتت، حق ما يتفتتليش من هذا علاش. نكمل معكم هذه، نوريكم الصينية ديالي كيفاش جات اخوتي. هذا هو نعمرها بعدا مزيان. انا نهز التليفون باش نوريكم. هانتو خوتي ناجح 100%، تخافوا منه ما والو، راه كيجي ناجح غزال. لا هذيك قوت عملوه في هادي وعملوه في هادي باش يجيكم ناجح. هذا هو الفقاص ديالي القديم، قديم الزمن، دائما كنعدلو هكا كيجي روعه روعه واعر فن مقرمش. واللوز بحال هكا، اللوز في الزكتم كيجي هكا ملي كتقطعهم كيجيو لك هكا. يلا خوتي تابعوني تنطيبو ونشوف كيفاش جا عاوتاني في الطيابه. انت اخوتي جاني جوج لاطات على مزويناتهم، تبارك الله، الخير والبركه. ها جوج لاطات جاو مزوينين، ما ضاع منه والو، حتى شي حاجة ما ضاعت منه. نتوما تشوف جوج لاطات جاوني اخوتي. ها اللي ضاع منه، ها شوية الفتاوتين، هادو الفتاوتين هادو على حساب الموس. كان الموس زوين وطويل وماضي ما يضيع، واخا ماضي ماشي طويل ما يضيعش. شتي ها اللي ضاع منه. ها نتوما خواتاتي المبتدئات كيجي ناجح. انا درت كيلو صافي، كيلو ماشي كامل. نتوما خوتي غير تبعوا المقادير من الاول حتى الاخر ويجيكم غزال. انا ما درت فيه جنجلان، زيدوا الجنجلان نتوما ولا الزبيب، جنجلان الزبيب اي حاجة مكسرات كاملين زيدوهم. دابا غنديرو في الفران يتحمر ونحيدو.